سفينة سعودية اسمها بحر ينبع رست على ميناء جنوى الإيطالي. السفينة كانت قادمة من الولايات المتحدة. صعد العمال إلى السفينة فوجدوا أنها محملة بالأسلحة والآليات العسكرية. كان من المفروض أن تحمل مدافع حربية إيطالية، لكن العمال رفضوا تحميل المدافع واحتجوا حتى اضطرت السفينة أن تغادر دون تحميل المدافع. المفاجأة أن معلومات الملاحة البحرية كانت تقول أن هذه السفينة من المفترض أن ترسو في ميناء الإسكندرية في مصر لتذهب هذه الأسلحة إلى اليهود. الخلاصة أن أسلحة أمريكية إيطالية تحملها سفينة سعودية لترسو على أرض مصرية تذهب إلى المجرمين لقتلنا، والنتيجة أن عمالا إيطاليين رفضوا هذه الجريمة وأن تكون بلادهم وموانئهم مشاركة في قتل أهل غزة. أما نحن، وأقول نحن في مصر والسعودية لأننا أمة واحدة، لم يصل رفضنا للجريمة حد إيقاف السفينة ولا منعها من الرسو في أرضنا. انتبه، أنا لا أتكلم عن نصرة غزة ولا عن رفع الحصار عنها ولا عن تحرير الأرض. أنا أتكلم عن منع الأنظمة أن تكون شريكة في القتل. متى نتحرك يا أمة الإسلام؟ متى نتحرك يا جند الإسلام؟